خلونا نبدأ وناكل. أنا ميتة من الجوع، ميتة من الجوع. نذوق الأبيض، الكسكس الأبيض. اليوم شنو رأيك بشكلي؟ أكل زلاطة بس مو هسه، خليني أعصر حامض. أنا أحب الحامض، أحب الحامض على كل شيء. أنا يعني I like it، I love it. okay، ميتة من الجوع، ميتة من الجوع. هاي الزلاطة كلش طيبة. وين ميتة من الجوع والله العظيم. اليوم كنت دا اركض كل اليوم، هسه جيت من الشغل فقلت خلي اصوركم واني جاية من الشغل. يمي هسه الساعة 7 بالليل. هذول طبختهم قبل ساعة، والزلاطة أنا دائما أسويها تكون حاضرة قدامي.